السلام عليكم بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم بخير؟ اموركم مزيانه؟ اليوم غنشارك معكم مريقه في الكوكوت بلا تشحار وبلا لحوم. كما كتشوفوا هنا درت الكوكوت، حطيت فيها بصله قطعتها دوائر، جوج بصلات صغار، الا عندكم بصله كبيرة ديروا بصله كبيرة، مطيشه وحده، عندي غير وحيده انا صغيرة، الا كانت من الافضل تكون كبيرة حجم كبير. كتحطي البصله كتستفيها في الكوكوت، كتبعيها المطيشه حتى هي دواور كما كتشوفوا في الفيديو. وهنا كيف ما كتشوفوا درت مهم moule حطيت فيه العطريه، حكيت الثومه، جوج فصوص ديال الثومه كبار، الربيع، درت الخرقوم، معلقه صغيرة ديال الخرقوم، شوية البزار، غندير معلقه عامرة ديال التحميره، غنزيد معاها شوية السكنجبير، وغادي نزيد معاهم عطريه ديال الدجاج باش تعطي البنه، لان هاد المريقه هذه غادي نديرها بلا لحوم. ومن بعد غادي ندير شوية الملحة، كل واحد على حسب الذوق ديالو في الملحة. وغنزيد 3 المعالق ديال الزيت، يا الرومية يا البلدية. انا غادي ندير زيت الزيتون، وتخلطي مزيان هذوك العناصر، وغادي نحط فيهم الخضرة كيف ما كتشوفوا. كنتمنى ان شاء الله الى عجبكم الفيديو ما تنسونيش باللايك والاشتراك وشي تعليق زوين، وكنشكر كل واحد اشترك عندي في القناة ودعمني وكتب لي شي تعليق زوين. كيف ما كتشوفوا هنا العطريه غنتبل الخضرة كاملة، درت لهنا الخيزو، الجزر والبطاطا والقرعه يعني ال courgette. كاين ممكن يزيد اللفت، كل واحد وكل الخضرة اللي عنده. المهم ملي كنخلط الخضرة مزيان كنتبلها مزيان بالعطريه حتى كتشرب لي العطريه كاملة. كنجي هنا الكوكوت كنحطها كل وحده بوحدها، كنحط الخيزو في جهة والبطاطا في جهة وال courgette في جهة، باش ملي نبغي نحط ملي تبغي طيب ونحطها تكون قريبه ليا، يعني ساهله، تكون ساهله ما تكونش مخلطه. وكيف ما كتشوفوا هنا راه كنحط البطاطا اللي تبلت، وكندير معاها حتى ال courgette، كل حاجة في جهة. هاد المريقه هادي راه ما كتشحر ما والو، كما قلت لكم راه كتفرشوا البصله وكتفرشوا المطيشه، كديروا العطريه اللي وريتكم في الفيديو، وكتتبل فيها ديك الخضرة كاملة، وكتحطوها في الكوكوت. ولا حبذا تكون كوكوت ديال ال inox اللي ما كتلصقش، mais حتى هادي راه تبارك الله ديال الالومنيوم راه صدقات فيها ما تلصقات ما والو، وما فيها حتى شي قطرة ديال الماء، يعني هذيك الزيت والعطريه هي فاش غطيب، والبصله راه كتطلق الماء ديالها. صافي هنا داك التتبيله شرات ليا، درت فيها الجلبانه، حتى هي باش درتها بديك العطريه كاملة حتى تشرباتها، وداك الشيء كامل اللي شاط ليا في العطريه راه حطيته في الكوكوت كيف ما كتشوفوا. وغادي نسد عليه الكوكوت، وغادي نجهد البوطه. ملي غادي نجهد البوطه غير غادي تصفر، نحسبوا ليها 10 دقائق حتى ربع ساعة، وغادي تلقاوها تبارك الله طابت وكتجي غزاله فنه. لقيتو فيها شوية المريقه، شعلوا شوية البوطه وراه كتشرب دغيا دغيا. هذيك قبل ما نسد الكوكوت راه درت هنايا مزوده ديال الحار، ودرت حامضه مصيره، هاد الحامض كنصايبو في الدار. صافي كيف ما كتشوفوها كوكوت سديتها، غنخليها طيب. ملي غادي نجهد عليها غادي نقص عليها، نخليها ميته في ناقصه عليها، يعني ناقصه عليها مزيان. وكيف ما كتشوفوا هنا هي الخضرة ديالتي طابت، كتجي تبارك الله زوينة زوينة ومعلكه وفنه، وكنتمنىكم تجربوها. هذه مريقه بلا لحم بلا والو، صحية تبارك الله عليا.